السلام عليكم، مرحبا بكم في الفيديو الثالث ديال لونغاج سي بلس بلس. اول حاجه نبداو بها هي لي زوبيراتور دافيكتاسيون كومبوزي. لي زوبيراتور دافيكتاسيون كومبوزي سون بلس ايكال موان ايكال فوا ايكال رمز ديال القسمه ايكال موديلو ايكال. Pour tout opérateur OP, l'expression x OP égale à y est équivalent à x égale x OP y. بمعنى اللي كانت عندنا الاكسبرسيون كتكتب على شكل اكس واحد لوبيراتور سواء زائد او ناقص او في او قسمة او موديلو حدا ايكال ايكغيك، نقدرو نكتبوه على شكل اكس ايكال اكس او بي داك لوبيراتور فوا ايكغيك. مثلا عندنا اكس بلس ايكال ايكغيك، يعني نقدر نرجعو على شكل اكس ايكال اكس بلس ايكغيك. ناخدو المثال اللي تحت اكزومبل. عندنا واحد الفاريابل ا خصنا فيه القيمة 4، واحد الفاريابل بي خصنا فيه القيمة 6، وعندنا ليكسبرسيون ا بلس ايكالا بي نحسبوها. نقدرو نطبقو القاعدة ونرجعوها على شكل ا ايكالا ا بلس بي. طبقت القاعدة للفوق ورجعتها على شكل ا ايكالا ا بلس بي. نعوض ا بالقيمة ديالها و بي بالقيمة ديالها. ا كتساوي لنا 4 نعوضها ب4 و بي نعوضها ب6. 6 زائد 4 كتساوي لنا 10، يعني ا كتساوي لنا 10. ا قبل كتساوي لنا 4 ومن بعد ولات كتساوي لنا 10. هذه كنا شفناها في الفيديو الاول ديال لونغاج سي بلس بلس، ان الفاريابل تقدر تبدل القيمه ديالو، يعني يقدر يكون قيمه قديمه ويبدلها بقيمه جديده كما في المثال. نخدمو تمرين. عندنا واحد الفاريابل اكس خصنا فيه القيمه 7، واحد الفاريابل y خصنا فيه القيمه ناقص 2، واحد الفاريابل z خصنا فيه القيمه 4. خصنا نحسبو ليكسبرسيون او1 و او2 شحال كيساويو. عندنا او1 كيساوي لنا y ايكال x بلس ايكال 5، و او2 ايكال x ديفيرون دو y فوا ايكال z. علامة التعجب حدها ايكال هي ديفيرون. نخدمو الاولى. عندنا y ايكال x بلس ايكال 5. اول حاجه نبداو بها هذيك x بلس ايكال 5 كتشبه القاعده اللي شفنا قبل، يعني نقدر نرجعو على شكل x ايكال x بلس 5. من بعد نعوض x بالقيمه ديالها. عندنا x كتساوي لنا 7، نعوض ونحسب 7 زائد 5 هي 12، يعني x كانت كتساوي لنا 7 دابا تولي تساوي 12. نعوضها ب 12. من بعد y نعوضها بالقيمه ديالها اللي هي ناقص 2، وندير ناقص 2 واش كتساوي لنا 12. هذيك جوج ديال ايكال ديال المقارنه ديال كومباريزون، يعني القيمه غتخرج لنا اما 0 او 1. 0 الا كانت العباره صحيحه غلطه عفوا، و1 الا كانت العباره صحيحه. في هاد الحاله عندنا ناقص 2 واش كتساوي لنا 12 عباره غلطه، اذا نديرو 0. دوزو ليكسبرسيون الثانيه. عندنا x ديفيرون y فوا ايكال z. هذيك y فوا ايكال z كتكتب على شكل y اوبيراتور ايكال z. لوبيراتور هنا هو الضرب، يعني نقدر نرجعوها على شكل y ايكال y فوا z. نعوض y بالقيمة ديالها و z بالقيمة ديالها. عندنا y هي ناقص 2 و z هي 4. y ناقص 2 مضروبة في z اللي هي ناقص هي 4. عندي 4 في ناقص 2 هي ناقص 8. إذا نعوض y بناقص 8 ونعوض x بالقيمة ديالها اللي هي 7. واش 7 ديفيرون دو ناقص 8؟ هادي ديال المقارنة اوبيراتور دو كومباريزون. في هاد الحالة عندنا عبارة صحيحة حيت 7 كتخلف لنا ناقص 8، إذا نديرو 1. إذا او2 كتساوي لنا 1. دابا ندوزو لي زوبيراتور دانكريمونطاسيون اي دو ديكريمونطاسيون.
Les opérateurs d'incrémentation i plus plus est équivalent à i égale à i plus 1. L'opérateur de décrémentation i moins moins est équivalent à i égale à i moins 1. باش نفهمو اكثر ندوزو واحد ليكزامبل i égale à 3. عندنا i كتساوي 3 واحد الفاريابل i égale à 3. عندنا i بلس بلس شنو هي؟ في هاد الحالة i بلس بلس i غتزاد بواحد على حساب القاعدة شفنا قبل، حيت i كتساوي لنا i بلس 1. إذا i غتزاد بواحد كانت كتساوي 3 غتولي 4. و i بلس بلس غتبقى محافظة على القيمة القديمة ديال i كتزاد بواحد، و i بلس بلس كاملة كتبقى محافظة على القيمة القديمة ديال i. نقدرو نخزنو هاد i بلس بلس كاملة فواحد الفاريابل سميتو جي. في السطر الثاني ديال ليكزامبل عندنا جي إيكالا اي بلس بلس، في هاد الحالة اي غتساوي لنا 4 و جي غتساوي لنا اللي هي اي بلس بلس اللي هي 3. ندوزو ليكزامبل اللي تحت، عندنا بلس بلس اي هاد المرة بلس بلس عندنا في اليسار، يعني غتبدل الطريقة ديال الخدمة. عندنا اي كتساوي لنا 4 يعني تزاد بواحد، اي كتزاد بواحد، و بلس بلس اي حتى هي كتزاد بواحد، بجوجهم كيتزادو. ونقدرو نخزنوها فاريابل جي إيكالا بلس بلس إي، وتولي إي إيكالا 4 كتزاد بواحد، و جي حتى هي كتزاد بواحد حيت كتساوي لنا بلس بلس إي. ندوزو المثال في حالات كانت عندنا ناقص ديكريمونطاسيون. عندنا واحد الفاريابل إي كيساوي لنا 5، وعندنا إي موان موان. نخدمو نفس الطريقة اللي قبل، غير في هاد المرة غنخدمو بالناقص كنقصو واحد. إي غتنقص بواحد غتولي لنا هي 4، و إي موان موان تاخد القيمة القديمة ديال إي اللي هي 5. نقدرو نخزنوها فواحد الفاريابل جي إيكالا إي موان موان، يعني إي غتساوي لنا 4 و جي غتاخد القيمة القديمة ديال إي اللي هي 5. أما إلا كانت عندنا موان موان إي فراه إي غتساوي لنا 4 و موان موان إي تا هي غتساوي لنا 4 كينقصو بجوج. ونقدرو نخزنوها فواحد الفاريابل جي كتساوي لنا موان موان إي، يعني إي كتساوي لنا 4 و جي تا هي كتساوي لنا 4 كينقصو بجوج. عندنا إلا كانت زائد كيتزادو بجوج، إلا كانت عندنا بلس بلس في اليسار، إلا كانت ناقص كينقصو بجوج إلا كانت ناقص في اليسار. أما إلا كانت بلس بلس في اليمين فراه إي كتزاد بواحد، و إي بلس بلس كتاخد القيمة القديمة. ونفس الشيء بالنسبة للمواغي هنا كنقصو، إي غتنقص بواحد و إي موان موان غتاخد القيمة القديمة. ندوزو نخدمو تمرين فيه تطبيق ديال هادشي كامل. عندنا واحد الفاريابل ا كيساوي لنا 20، وواحد الفاريابل دي كيساوي لنا جوج كنخزنوه في قيمة جوج، وعندنا اكسبرسيون او كتساوي لنا ا رمز القسمة ايكال دي بلس بلس. نقدر نخدمها بجوج طرق. الطريقة الأولى نحسب دي بلس بلس هي الأولى، الطريقة الثانية نحسب هاديك ا موديل وكتكتب لنا على شكل ا اوبيراتور ايكال دي بلس بلس. انا بديت بالدي بلس بلس هي الاولى. في الاولى نحسب دي بلس بلس، عندنا دي ايكال جوج يعني دي غتزاد بواحد، دي غتولي لنا 3. اما دي بلس بلس غتاخد القيمة القديمة ديال دي اللي هي جوج، يعني دي بلس بلس غتساوي لنا جوج. ومن بعد نعاود دي بلس بلس بجوج، وندير ا كتساوي لنا ا على دي بلس بلس. طبقت هيك القاعدة ديال ا واحد اوبيراتور ايكال دي ايكالا إكريك بحال قبيله إكس أوبيراتور إيكالا إكريك. في هاد الحالة عندنا أ هو إكس و دي بلس بلس هو إكريك، يعني أ كيساوي لنا أ مقسوم على دي بلس بلس. دي بلس بلس كيما قلت هي جوج، و أ نعوضها القيمة ديالها اللي هي 20. إذا أ كتساوي لنا 20 على جوج اللي هي 10، يعني أو كتساوي لنا 10. نعاودو من الأول طريقة. عندنا أ رمز ديال القسمة إيكالا دي بلس بلس. غنطبق ديك القاعدة ديال إكس أوبيراتور إيكالا إكريك اللي كترجع على شكل إكس إيكال إكس لوبيراتور في إكريك. عندنا لوبيراتور هو القسمة، يعني غنرجع هنا عندنا إكس هي أ و إكريك هي دي بلس بلس. غنرجعها على شكل أ
ايكال ا الرمز ديال القسمة لوبيراتور فوا دي بلس بلس اللي هو اكريك كما شفنا في القاعدة. من بعد دي بلس بلس كيما شفنا غير دابا في القاعدة اللي فات، دي غتزاد بواحد تولي ثلاثة، اما دي بلس بلس غتبقى محافظة على القيمة القديمة ديال دي اللي هي جوج. وغنعوض نحسب. دوزو لتمرين اخر. عندنا واحد الفاريابل ا القيمة ديالو 20، واحد الفاريابل بي 5، سي ناقص 10، اكس 12 و إيكغيك 15. هاد لي فاريابل كاملين سون دي زونتي، يعني درت ديكلاراسيون غنديرلهم انيت دي زونتي. عندنا واحد الاكسبرسيون او ان كتساوي لنا اكس بلس بلس فوا ا بلس سي، وواحد الاكسبرسيون او دو كتساوي لنا اكس فوا بي صغر من سي بلس إيكغيك فوا بي كبر من سي. نخدمو الاولى. عندنا الاولى اكس بلس بلس هي اللي شفنا قبل. في هاد الحالة عندنا اكس كتساوي لنا 12، يعني اكس في هاد اكس بلس بلس اكس غتولي 13، و اكس بلس بلس غتبقى هي 12 كتاخد القيمة القديمة، يعني هاديك اكس بلس بلس غنعوضوها ب 12 القيمة القديمة ديال اكس، ومن بعد نحسب ديك ا بلس سي. ا بلس سي عندنا ا هي 20 و سي هي ناقص 10. ا بلس سي هي 20 ناقص 10 اللي هي 10. غنعوضو نحسب اكس بلس بلس هي 12 و ا بلس سي هي 10، وندير 12 في 10 هاديك النجمة هي الضرب. 12 في 10 اللي هي 120، يعني او ان كتساوي لنا 120. دوزو ل او دو. عندنا او دو كتساوي لنا اكس فوا بي صغر من سي بلس إكغيك فوا بي كبر من سي. عندنا بي صغر من سي اوبيراتور دو كومباريزون، يعني النتيجة تكون إما زيرو إما واحد. واحد إلا كانت العبارة صحيحة و زيرو إلا كانت العبارة غلطة. عندنا بي كتساوي لنا 5 و سي ناقص 10. واش بي صغر من سي؟ في هاد الحالة عبارة غلطة، يعني غنديرو بلاصة بي صغر من سي نديرو زيرو، يعني إكس فوا زيرو بلوس إكغيك فوا غنشوفو ديك بي واش كبر من سي. عندنا بي 5 و سي ناقص 10، بي راه كبر من سي، يعني عبارة صحيحة. غنعوضو بواحد، يعني غتولي إكس فوا زيرو بلوس إكغيك فوا واحد. إكس فوا زيرو هي زيرو كيف ما كانت القيمة ديال إكس راه زيرو، و بلوس إكغيك فوا واحد. إكغيك فوا واحد هي إكغيك، يعني أو دو كتساوينا إكغيك، و عندنا إكغيك هي 15. إذا أنا أو دو كتساوي لنا 15. طبقت داكشي اللي شفنا قبل. لهنا غنسالي الفيديو، وان شاء الله في الفيديو الجاي غنخدمو تمارين فيه تطبيق ديال هادشي كامل اللي خدمنا. نخدمو بزاف ديال التمارين بزاف ديال الامثله ومع الشرح ان شاء الله.